خلونا نرتب الأوضة مع بعضنا، شو رأيكم؟ ماما ما بدي نقعد هون، ما حبيت هالأوضة. منار في عندها أخت ما هيك؟ شيرين ضلت فترة طويلة تتردد لهون، لهلأ ما استوعبت شو في براسها وشو بدها مني. كيف عملتيهم هدول؟ شكرا كثير أمي. خير، شو بكون؟ شو الموضوع؟ جابت تليفون سام وحطته قدام عيوننا، شو معناته هالحكي؟ واضح في شي براسها. امرأة. بتعرف شو؟ اعطيني رقم تليفون هالبنت. يوميا 6:45 المساء على MTV.